السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله فغادي نشوفوا طريقتي في تحضير الحامض مصير، الحامض مرقد. يعني للي ما عارفش هذه الطريقه او اللي ما عمرو رقد الحامض بهذه الطريقه، فهاد الطريقه راها غزاله كتجي زوينه وكيبقى الحامض يعني لواحد المده طويله، وكيف ما كتلاحظوا فكتبقى فيه واحد التعسيله اللي هي غزاله. وهاد العسيله ديال هاد الحامض فتا هي كنستخدموها في بزاف ديال الحوايج، فكان نصوبوا بها الدجاج محمر، الحوت فكتجي رائعه في الحوت، كيجي المذاق ديالها غزال في الحوت. واحد المعلقه في الشرموله ديال الحوت فكتجي غزاله، النكهه ديالها كتجي زوينه. عندي الكميه اللي متوفره ديال الحامض، فكنغسلها مزيان بالشطبه وكنخليها كتسقطر ليله كامله باش كتخلص من داك الماء ديالها، ومن بعد كنعاود نمسحها هكا واحد المسيحه خفيفه بالزيف باش نتاكد ان ما بقاش فيها حتى شي نقطه ديال الماء. بالنسبه للقرعه فتا هي بنفس الطريقه، في الوقيته اللي كنغسل الحامض كنغسل القرعه مزيان وكان ندير لها شويه ديال الماء الطيب، غير كنشللها بالماء الطيب وكنقلبها هكا على واحد السيف وكنخليها كتبات هكاك، يعني تنشف بلا ما نمسحها. والاساسي ان ما يكونش فيها حتى شي نقطه ديال الماء لا هي ولا الحامض، لان داك الماء يقدر يفسدوا لينا، ما يبقاش الحامض مزيان، ما يصبرش معنا مده طويله. صافي الطريقه كنحيد له غير ديك النباته ديالو، صافي كنقسمو هكا على 4 وكنبقى ندير الملح. كنقسمو على 4، كل نصف كندير فيه معلقه صغيره ديال الملح، وإلا كان يعني الحامضه كبيره فكندير حتى المعلقه ونص، يعني على حسب الحامضه، يعني كتغطى بديك الملحه. صافي بهذه الطريقه هذه. يعني طريقه سهله، وانا كنحط الحامض وانا كنزيرو كنقاد ليه بلاصتو باش ما يبقاش دوك الفراغات بين الحامضه والحامضه. وماشي مشكل واخا يبقاو، يعني الا كان الحامض هكاك مزير فراه غادي يلقى بلاصتو. فانا دائما متوفر عندي هاد الحامض، كيصبر مده طويله وكيكون سهل في التحضير وكتجي النتيجه رائعه. غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نعمر القرعه مزيان. انا كنختار دوك الكبارين باش الصغيورين كنخليهم حتى الفوق باش نقد بهم الوجه الفوق الفم ديال القرعه.
فمن بعد ما غادي نسالي يعني غادي تعمر عندي القرعه، فغادي نسدها. المهم غادي نحاول نضغطها مزيان، يعني ندير ليها الحامض حتى تضغط مزيان القرعه، وغادي نسدها بالغطاء ديالها. نحكم ليها الاغلاق ونخليها واحد يومين او 3 ايام بيد ما طلع داك، يعني بحال الا تعصر داك الحامض طلق الماء، بيد ما طلق داك الماء يعني وكنبقى نزيد في الحامض. يعني دابا غادي نزيرها هكا مزيان وغادي نخليها مده يومين او 3 ايام، وغادي نزيد لها عاوتاني الحامض. فكنبقى كنزيد في الحامض مره او جوج المرات حتى الماء ديال الحامض كيغطي الحامض كله، كيوصل حتى للفم ديال القرعه. دابا راه غير يعني 24 ساعه او لا هذا، فغادي يبدا يطلق الماء ديالو. وكل ما زدت فيه الحامض كل ما داك الماء كيطلع. انا هذه كنت مرقداها من قبل كيف ما كتلاحظوا، دابا راه الماء ديالها وصل حتى الفوق. كل مره كنزيد لها واحد الحامضه وكنزير القرعه حتى تيطلع داك الماء ديال الحامض للفوق، داك العسيله ديال الحامض كتطلع للفوق. هذه باقي غادي نزيد لها واحد الحامضه صغيره. هادي تقريبا شي 4 ايام هادي باش رقدت هاد الحامض. هانتوما كيف ما كتلاحظوا الماء ديالو كيطلع حتى للفوق. صافي يعني دابا راه كملت هاد القرعه هادي، راني كملتها. فغادي ندير لها واحد الخويط ديال الزيت من الفوق بحال هاد الشكل، وغادي نسدها مزيان. يعني نحاول نحكم ليها الاغلاق ونحطها على جنب، يعني نحطها في واحد البلاصه بعيده على يدي، لان ما غاديش نستعملها دابا. غنتسناه حتى يطيب، حتى يتعسل داك الحامض يطيب، وملي نحتاجها عاد نبقى نجبد منها شويه بشويه. فدابا هذه انا كملتها، وهذه يلا عمرت، وغادي نبقى نتسناها كل يومين ولا هذا نزيد ليها الحامض حتى يطلع الماء ديال الحامض للفوق. هذه اللي عندي تقريبا دابا شي 7 شهور او 8 شهور باش رقدته او اكثر. اللي كنستعمل دابا هذا هو اللي باديه فيه دابا كان نخدم به. غادي نوريكم الشكل ديالو. شوفوا هاد التعسيله ديالو بهذا الشكل كتكون. فكيف ما قلت لكم جربت بزاف ديال الطرق، ولكن هاد الطريقه اللي زوينه ارتحيت ليها بزاف. صافي الا بغيت نستعملو كنقطعو او لا على حساب الاستخدام. وهذا هو الحامض المسير اللي حصلنا عليه. كنشكركم على المتابعه، وكان اللي مازال ما مشتركش معنا يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله بحول الله. واللي مشترك معنا يدير ابوني ويشجعنا بتعاليق اللي صراحه كيفرحوني. وكنشكركم بزاف على المتابعه، وكنشكر الناس اللي وصلوا معايا حتى لهذا الوقت في الفيديو. شكرا بزاف، الى اللقاء.